بسم الله الرحمن الرحيم. هذا هو المجلس الرابع من مجالس الأداء القرآني. كيف نصحح التجويد؟ وصلنا إلى إياك نعبد. طيب أنت الآن ستبدأ إياك نعبد، صح؟ تبدأ بماذا؟ بالاستعاذة. ثم هل تأتي بالبسملة أو لا تأتي؟ نقول هنا لك أن تختار، يمكن أن تأتي بالبسملة ويمكن أن لا تأتي. فالشاطبي رحمه الله تعالى قال: وفي الأجزاء خير من تلا أو خير من تلا، يعني لك الخيار، لك أن تختار الاتيان بالبسملة وعدمها، ولكن في بعض المواضع لا بد أن تأتي بالبسملة أدبا. لماذا؟ لأن الموضع يتعلق بصفات الله مثلا، ولا يليق به أن تقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. على سبيل المثال إذا أنا قلت لك ابدأ من قوله تعالى إليه يرد علم الساعة، ما ينفع أن تقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إليه يرد علم الساعة، لأن الضمير كأنه يعود إلى الشيطان. نعم. فتأتي بسم الله الرحمن الرحيم إليه يرد علم الساعة. كذلك هنا ينبغي أن تأتي بالبسملة. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إياك. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. دائما قلنا أخلص الكسر. رجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. بسم الله بسم الله مش بي. أيوه. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. ممتاز، يعني اهدنا أتيت بالهاء، هذه الحرف الخفي أتيت به كاملا، لأنه بعض الناس يقول لي اهدنا كما أتيت به. اهدنا الصراط. الآن الصراط، الصاد من حروف التفخيم. ما هي حروف التفخيم؟ أجد. لا، حروف التفخيم خص ضغط قض. خص ضغط قض، حروف التفخيم. إذن الصاد من حروف التفخيم، وهي مفخمة بذاتها لا تحتاج إلى تكلف. نعم. يعني لا يمكن للإنسان أن يأتي بصوتها إلا مفخما. إذا أراد أن يقلل من التفخيم تصبح سين. نعم. إذا قلل من التفخيم تصبح هي سين. نعم. يعني إذا قلل من التفخيم ينزع التفخيم وينزع الإطباق، وبالتالي تصبح سينا. أيوة، فهي صي. ما المشكلة هنا؟ أيوة، ما المشكلة هنا؟ المشكلة أنها مكسورة. نعم. وبعدها راء مفتوحة مفخمة وبعدها ألف. نعم. يعني الحق أنه الفتحة هذه هي تسمى فتحة طويلة، لأنه الألف عبارة عن امتداد للفتحة السابقة. طيب، المشكلة أن بعض الناس يختلس الكسرة، مثل ما ذكرنا دائما الكسرة تكون مهضومة الحق إذا جاء قبلها ضمة أو جاء بعدها ضمة، أو جاء قبلها فتحة أو جاء بعدها فتحة، أو جاء قبلها ضمة وبعدها فتحة، وهكذا. هنا جاء بعدها فتحة، فتقول اهدنا الصراط. هذا إيش؟ تخليص الكسرة. هذا خطأ. النطق هذا صواب ولا خطأ؟ خطأ. اهدنا الصراط خطأ. نعم. الصواب اهدنا الصراط. لابد أن تكمل، أن تعطي الكسرة حقها. نعم. اهدنا الصراط المستقيم. الآن الضمة في الميم. المستقيم. أيوة، ضمة نعم. المستقيم. أحسنت. الآن القاف. تمام جدا. إذا نحن أعطينا للصاد حقها، الراء فخمناها، الطاء فخمناها. هذه الطاء يعني من أقوى الحروف، جبارة الحروف. ووصلنا إلى ماذا؟ إلى الميم. المو بالضم. ضم شفتين. طيب، نأتي إلى القاف. المستقي. القاف من حروف ماذا؟ التفخيم. تفخيم. نعم. ما المشكلة فيها؟ أنها مكسورة. نعم. إذا هي مكسورة إذن درجة التفخيم تكون أدنى الدرجات. فلا تقول المستقيم، ليست المستقي، لا، المستقي. المستقي وليس المستقي. نعم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب
المغضوب عليهم ولا الضالين غير، أعدها. غير المغضوب عليهم. لا تطل. غير المغضوب، مش المغضوب. لا، الغين هنا هي من حروف الرخاوة، ولكن لا يعني أنها من حروف الرخاوة أن الإنسان يمكث عندها. لا يقول غير المغضوب، غير المغضوب، هنا الصوت يمشي. المغضوب، نعم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أحسنت. ولا، الآن ولا، نحن في كلمة ولا، عليهم ولا. الواو مفخمة أو مرققة؟ الواو مرققة لأنها ليست من خصوصات القط. نعم. مرققة. طيب، ولا، اللام ولا. في كلمة ولا مفخمة أو مرققة؟ لام ولا واو. اللام بعد الواو، ولا مفخمة أو مرققة؟ مرققة. نعم. طيب، الآن ولا الضاء، ماذا يوجد بعد اللام؟ ولا. ضاء. ولا يفترض أنها تظهر كلمة ولا هنا. نعم. ولا الضالين، ولا الضالين. عندنا واو ثم بعدها ماذا؟ لام. ماذا يوجد بعدها؟ ضاد. يوجد بعدها ضاد. طيب، بين الألف؟ in between. أيوة، الألف ولا الألف سقطت. لماذا سقطت؟ لالتقاء الساكنين. نعم. طيب، لالتقاء الساكنين. طيب، ولا الألف سقطت. ولا الآن ضاد. ولا. طيب، اللام التي في أين هي؟ مدغمة في الضاد. نعم. إذن عندنا اللام في لا ولا، وعندنا الضاد مباشرة بعدها. الألف سقطت واللام أدغمت. خلاص؟ ولض. إذن ولض. الضاد هل هي مفخمة أو مرققة؟ مفخمة. نعم. إذن عندنا ولا مرققة والضاد مفخمة، ينبغي الانتباه. ولا والضاد مستطيلة. مستطيلة، وهي هنا مشددة، يعني عندنا ضادان في الحقيقة، ضاد ساكنة وضاد متحركة. إذن ولا الضاء يلا. ولا الضاء. أحسنت. بعض الناس يقول ولا، يعني يحاول أن يعوج الجانب اليمين، وبعضهم يحاول يعوج الجانب اليسار. ولا، هذا غير صحيح. الضاد هي تخرج من مخرجها هادئة ساكنة فيما يظهر لي. فيقول ولا الضاد. والحقيقة أنه عند الجمع بين وصف سيبويه ووصف الخليل سنكتشف أن الضاد، لأن الخليل يجعل الضاد من الحروف الشجرية، يعني من حروف وسط اللسان، وسيبويه يجعلها من طرف اللسان. نعم. من، يعني ليست الطرف، من حافة اللسان. من حافة الراس. من حافة الراس وحافة اللسان. من حافة اللسان مع ما يليها من الأضراس. نعم. عند الحافة، حافة اللسان، حافة اللسان يعني بالتخفيف وليس بالتشديد. من حافة اللسان. ابن الجزري يقول والضاد من حافته إذ ولي الأضراس من أيسر أو يمناها. من حافته إذ ولي الأضراس من أيسر أو يمناها، إما من الأيسر أو من اليمين. لما تجمع، هذا كلام سيبويه الذي نقله ابن الجزري، لما تجمعه مع كلام الخليل بن أحمد شيخ سيبويه تجد أنه الخليل هو يرى أنها تخرج من الوسط، من وسط اللسان، من شجر اللسان. فينتج من ذلك أن الضاد سهلة والناس يصعبونها. صح. يشترك فيها الحافة يشترك فيها الحافة من هنا والحافة من هنا. نعم. لكن هي طبعا الضاد تصعب على غير العرب وعلى العرب الذين ابتعدوا عن اللغة. نعم. إذن ولا هذه مرققة. ولا الضالين. ولا الضالين. نعم، ينبغي أن تتخلص من الغنة، الغنة المصاحبة للياء، للمياه المادية. بدأت أجتهد على هذا يا شيخ. ولا الضالين. نعم. طبعا اللام من حروف البينية، يعني فيها شيء يسير من امتداد الصوتي هنا، فنقول ولا الضالين.
أحدث شيئا ما عند اللام. ولا الضالين. طيب هكذا مررنا على الفاتحة ورأينا أحكامها بفضل الله، سمعناها ولا بد من التدرج. نعم. وفي minutes from for آمين شيخ يعني لو. أيوة، هل نقول آمين بعد ذلك؟ نقول نعم، ينبغي. بالنسبة لي أرى أنه يقول الإنسان آمين بعدها. بعضهم قال لا، ما ورد هذا، وإنما يقول آمين في الصلاة، ويدل على أنه ما ورد أن العلماء القراء عندما يذكرون ماذا يوجد بين السورتين لا يذكرون آمين، لكن بالنسبة لي يقول آمين لكن لا يدخلها في الأحكام. يقول آمين سواء جهرا أو سرا ولا يدخلها في الأحكام. أما إذا كان يتدرب فلا يقول آمين، لأنه ينبغي أن يأتي يصل آخر سورة الفاتحة بأول السورة الثانية التي يقرأها، سواء كانت البقرة أو الناس مثلا. طيب، وإلا آمين لا ينبغي له أن يتركها. بعض الناس قالوا لا، ما وردت. نقول إذا كان قد أتى بها وهو يصلي فمن باب أولى أن يأتي بها وهو لا يصلي، لأنه الأصل من الصلاة يمنع منها فيها الكلام غير الوارد. لكن بعض شيوخنا قال لا يأتي بها لأنها لم ترد. نقول نعم، لا يأتي بها عندما يتدرب تلاوة. وأما إذا كان يقرأ قراءة، يقرأ القرآن لذات القرآن، فإنه ينبغي أن يأتي بها، والله أعلم. أو يراجع مثلا، ينبغي أن يأتي بها. لكن ليس لها أحكام ذكرها أهل العلم بالقراءات بين السورتين. فإذا أراد أن يصل بين السورتين فلا يذكر آمين هنا، لا يذكر آمين. واضح هذا؟ نعم.